Hello hello, bonjour, bonsoir. À n'importe quel moment راكم تشوفوا فيه هاد لا فيديو. j'espère que تكونوا قاعدين ملاح وبصحة جيدة. اليوم جيتكم سبيسيالمون على جال لي راتراباجيست تاع باب السوار اللي راح يجوزوا لو سبتمبر ان شاء الله. Donc je voulais vous aider. D'ailleurs j'ai eu un 20 في هاد le module يعني باش تكونوا من دوكا مرتاحين. Excusez-moi على les bruits parce que j'ai pas trouvé هكا بلاصة نقعد فيها seul و نقريكم فيها. Alors حبيت نبدا لكم بتيدي نيميرو 1 باسكو هو اللي فيه لي نوسيون دو باز، هو لا باز تاع الاميونولوجي. ابري نقدروا ندخلوا لي كور و لي زوتر تيدي ان شاء الله. Alors je reprends. Bon, واش لازم نعرفوا في تي دي 1؟ تي دي 1 يهضر غير على لي سيلول اللي يدخلوا في المناعه والاعضاء تاني لي زورغان. بون هذه كتبتها المره اللي فاتت باسكو هاد لا فيديو جي ديجا في مي tu peux mettre لي الوغ راني نعاود فيها لكم. عندنا الاعضاء المناعيه نبداو بهم ولا نعيطوا لهم الاعضاء اللمفاويه ليمفويد بدي ليمفويد. بون لي زورغان ليمفويد ينقسموا لدو بريمير اي سكوندير. بريمير نعيطوا لهم aussi centraux et secondaires نعيطوا لهم aussi périphériques. Donc pourquoi قسمنا الأعضاء المناعية إلى قسمين؟ علاه قسمناهم واحد وزوج؟ علاه ما خليناهمش قسم واحد برك؟ c'est par rapport à leur fonction. علاش هادوما الليمفاويه البريمير يديروا يصرا فيهم ديفلوبمون وماتوراسيون تاع الخلايا المناعيه، او سكوندير هادوما تصرا فيهم الاستجابه. شتو الخلايا المناعيه ال بي ال تي تو كي يتخدموا هنايا يروحوا يريحوا في البيريفيريك، يريحوا قصارين حتى يدخل كاش انتيجين. كي يدخل انتيجين لتما اللي يبداو يخدموا في لا ريبونس امونيتير سبيسيفيك تاعهم اللي راح نقراوها ابري. دونك مكان الاستجابه المناعيه هو الاعضاء اللمفاويه لي زورغان ليمفويد سكوندير. فوالا دوكا عرفنا وشنو هم بريمير و سكوندير و لي فونكسيون تاعهم. دوكا حبينا نعرفوا وسمهم الاعضاء البريمير وسمهم الاعضاء سكوندير. دونك في البريمير عندنا لا موالوسيز وعندنا لو تيموس، وعند الزاوج ما عندوش لا موالوسيز مي عنده لا بورس دو فابريكوس. اي بور لي بيريفيريك هما لا غات اللي هو الطرحال، لي غونغليون اللي هما العقد اللمفاويه فوالا يجوا ان بو بارتو، ولا لا مات هادية سي ان تيسو ليمفويد اسوسي او ميوكوز. فوالا هادو هما الاعضاء اللمفاويه. دوكا نبداو ديريكتومون بار لي زورغان ليمفويد بريمير اللي هما تيموس ولا موالوسوس. مي حنايا حنهضروا بوكو بلوس على لا موالوسوس باسكو هي لامبورطونت بوكو بلوس كو تيموس. فوالا دونك لا موالوسوس يصرا فيها قلنا لا برودكسيون ماتوراسيون ديفلوبمون اي تو صح. لا موالوسوس تقدر تشكل خلايا المناعيه فهمناها، بصح كيفاه عندها القدره باش تشكل الخلايا المناعيه هذوما يسحقهم الكور تاعنا؟ شوفوا في العظمه هذيك عظمه هذه لا موالوسوس هي نخاع العظم ياك. داخل نخاع العظم نلقاو دي سي اس اش. دونك شاك عظمه فيها نخاع العظام اللي هو لا موالوسوس، وداخل لا موالوسوس نلقاو لو سي اس اش. لو سي اس اش هو مصدر لي سيلول سوش تاع كاع لي سيلول. دونك سي اس اش فيه كاع الخلايا الطلائعيه للخلايا المناعيه، منهم يعاودوا يتشكلوا الخلايا المناعيه لو كان يموتوا لنا اللي راهم في الكور. فوالا
et totipotente c'est-à-dire الخلايا الدم تانيت le CSH مسؤول على la régénération تاعهم. donc على بها نقولوا على la moelle osseuse c'est lieu de l'hématopoïèse parce que فيها des cellules souches hématopoïétiques اللي هو CSH توتيبوتنت اللي يسمح لنا بتجديد الخلايا المناعية وتاني تجديد الخلايا الدموية. فوالا دونك عندكم هذا المخطط يوري لكم كيف الخلايا هذوك لي سيلول سوش هيماتوبويتيك تاع لو سي اس اش كيف ils vont se différencier كيف يتحولوا لجزء منهم يولي الخلايا تاع الدم وجزء منهم يولي خلايا تاع المناعة تاع la réponse immunitaire. Donc les cellules souches hématopoïétiques ils vont se différencier en progéniteur myéloïde. Le progéniteur myéloïde هذا اللي راح يسمح لي بإعطاء الخلايا الدموية تاع الكور و progéniteur lymphoïde اللي راح يعطيني الخلايا اللمفاوية اللي كيما نعرفهم LB LT. Donc les progéniteurs le progéniteur myéloïde يمدنا لو ميغاكاريوسيت. لو ميغاكاريوسيت وشنو هذايا كي يصراولو تطورات راح يولي لنا بلاكات صفائح دمويه ولا نعيطو لهم ترومبوسيت. عندنا اوسي لي ريتروسيت ولا لي زيماسي ou bien les globules rouges. فوالا وعندنا لي ماستوسيت ابري نفهمو لو رول تاعهم وعندنا لي غرانولوسيت ou bien les polynucléaires ou bien les leucocytes يعني الكريات البيضاء الدموية البيضاء. هذه الكريات الدموية البيضاء ils vont se diviser en polynucléaires basophiles, polynucléaires neutrophiles, polynucléaires eosinophiles et monocytes. هاد المونوسيت بزاف امبورطون كيكون في الدم نسموه مونوسيت غير يخرج من الدم يروح للأنسجة نقولوا نعيطولو ماكروفاج واللي كاع يتيك تعرفوه. Voilà, donc la formation c'est très importante, elle est très importante. Comme les progéniteurs, le progéniteur pardon lymphoïde راح يمد لي les lymphocytes NK اللي راح نقراوهم après et les petites lymphocytes اللي نعرفوهم déjà اللي هما ال LB mais هنايا ما يعطيناش LT يعطينا بري LT ou bien نعيطو لها تيموسيت باسكو هنايا ما تكونش اكتمل النمو تاعها. ال LT عكس كاع الخلايا المناعيه تخرج من لا موالوسوس نون امينو كومبيتونت نون ماتور ماشي ما تكونش ماتورات ثم لازم لها تروح للتيموس باش تكبر وتولي LT. فوالا دونك من هذا المنبر نقولوا باللي le site de synthèse et maturation تاع كاع الخلايا المناعيه هو لا moelle osseuse. à part ال LT la synthèse تتم في لا moelle osseuse تولي عندنا une pré LT après تروح تمشي للتيموس تروح عنده تصرالها une maturation. فوالا كي كاع يتي يولوا immuno compétent يولوا كاع ماتور يهاجروا للخلايا للاعضاء اللمفاويه سكوندير يريحوا لتما يستناو يجي لونتيجين. هذا ما كان واش راني لازم تعرفوا باللي عندنا زوج انواع تاع المناعه، مناعه خلطيه المورال ومناعه خلويه.